Oh là là, oh là là. قال لي كتكذبي عليا، قال لي انت قدوك كنتي كطلق، قال لي كنتي باغا تصيفطينا للحبس. كاين اللي دفل عليك، كاين اللي عايرك، كاين اللي سبك، كاين اللي يقول لك لا، كاين مول الكرا ما كيبغيوش يكريو ليك. علاش؟ حيت ما عندكش الاوراق. من غير الخوت والله لا هزوك. ولا لا ما تحلفيش بالله، كاينه اللي هزاتها بنت خالتها. انا كنعرف واحد السيدة جابت بنت خالتها، جابت بنت عمها، جابت تبارك الله. شوفي عمر كيما تقولي العائلات فيهم وفيهم، الله يسهل على الجميع. حنا واحد القضية فينا خاصنا نقول لك، واحد القضية ان الا بغيتي العائلة وبغيتي الفاميله وبغيتي العيد وبغيتي رمضان وبغيتي الجوقه وبغيتي الصداع وبغيتي الاسواق، بقاي في المغرب. بغيتي تنمي سميتو زعما تبدلي شوية وتخدمي وتبقاي تفيقي بكري حيت محسوبة عليك اوروبا، جي لاوروبا. حيت اوروبا soit الفلوس soit المغرب. المغرب فيه تسافر، فيه السفر، وفيه كل نعس وغمس، واوروبا فيها فيق بكري مع 5 الصباح ونضرب السرويات. فهمتي الزين ديالي؟ مشيتي اختي للمغرب، مشيت الزين ديالي. سمرة thank you، فاتحة شكرا الزينات، الله يكبر بيكم، الله يسهل عليكم كاملين. عندكم البرد، بدا البرد. عرفتي اليوم تخيلي ما لبست تقاشر دابا شهر المغرب كامل وانا لابسه على الصنداله السبرديله ديالي، والله ما حطيتها في رجليا، لبستها مرة واحدة سخنتني. دابا اختي رجعت للتقاشر ديالي. حتى في المغرب السرويات، الدراري اللي كيكونوا capables، الدراري اكثرية مساكن كينوضوا يضربوا السرويات، يقلبوا على راسهم وداك الشيء. والبنات حتى هما مساكن اللي ما عندهمش المعيل، وكاينين اللي باغا تحقق الذات ديالها. اما اكثرية الزين ديالي بحال دابا دار كتلقاي اكثرية خدام عليهم واحد ولا جوج، اما الما باقي كلشي تبارك الله باغي ياكل وباغي ينعس وباغي يلبس وباغي يخرج وباغي يدور وباغي يسافر وباغي ايفون. هذيك اللي كتلقاي مسكينه ضاربه تماره تاع بصح، كتلقاي عندها خرخاش كيقول الو، وكاع الا دارتو كاميرا كدير داك سامسونج المكحط، كره باقي عندها مسكينه على سامسونج سكة وفرحانه به حيت هي اللي كضرب تماره. اما هذوك اللي كيفيقوا حتى لوحده النهار كتقول انا باغا ايفون، انا اختي باغا ال Pro Max، انا اختي باغا Ultra، كتلقاي عندها التليفون اخر موديل، وهذيك مسكينه اللي خدامه كتلقاي عندها مسكينه متفتف وصافي. سبحان الله العظيم. هكا حنايا في المغرب. ديك الساعة انا كنت كنقول لخوتي يلاه الطوموبيل مدونة، لا حنا ما باغينش نبيعوها في المغرب. الزين ديالي دابا بحال دابا انايا فاش كنت ديك الساعة في المغرب باقي ما بعت الطوموبيل، باقي ما بعتهاش باقي. عرفتي فاش كنت انا في المغرب ناري كنت كنقول لاختي شوفي صيفطي لي، اي صيفطي لي التليفون، صيفطي لي التليفون. كانت كتقول لي سنة شوفي نجي نخليك. ديك الساعة قبل ما تكون سنة كانت وافه، كانت مسكينه كتجي كناخذ ليها التليفون ديالها. هذيك الساعة كانت كتعطيني التليفون، اخر تليفون تبادلت انا وياها كان عندي ال S4 ايفون ال S4 داك المربع. ايوا صافي ديك الساعة عاوتاني من ورا ال S4 وقيلا كانت خرجات داك ال S تاع سامسونج ال S5 ولا ما عرفت، كان S5 في 2014، 2014 كانت عندي ال S5 في الابيض سامسونج. ايوا صافي سبحان الله العظيم. وكنت ديما تتبادل معاهم وديما، وما كنعرفش انايا زعما ملي كنقول لهم راه في فرنسا وعندهم الفلوس وداك الشيء وغيمشيو وغيدبروا على التليفون، كيحسب ليا داك الشيء بحال ملصقينه في الشجر ولا ما عرفت شنو هو. واخا انا ما كنتش متطلبه الصراحة، هما اللي كانوا مساكن كيعطيوني وكيصيفطوا ليا من الشهر الشهر. بعدا وحده كانت كتخلص عليا privé، خلصوا عليا الحلاقة، التليفونات، اخر ما كاين دائما. سبحان الله ملي جيت انا هنايا عادي باش بديت كنحس بهم وكنشوفهم مساكن كيفاش كيضربوا تماره. وليت انا جيت الحمد لله جيت لقيتها مسقيه، ما نكذب انا ديك التماره والله ما ضربتها. شحال طالبين فيها الزين ديالي اللي كاين في فرنسا طوموبيل؟ بالنسبة للناس اللي في اوروبا اللي باغينا بحال دابا الا كاينه في فرنسا l'Espagne ولا شي حاجة يشريوها، اما اللي كاينين في المغرب راه غتضوبل عليكم الثمن لان الديوانه ما عارفاش. فدوى دعي معايا بالشفاء للوالده وليا وشي رزق. خديجة اختي الله يسهل عليك، الله يشافيك ويشافي عائلتك وفاميلتك وقبيلتك وتصيلتك يا رب العالمين، الله يفيض عليكم شي رزق ما حاسين ما ضارنين به يا ربي، قولي امين. اختي اللي بغى يمشي لفرنسا كاين شي فكرة عندك؟ عندي فكرة الزين ديالي، قراي قراي شي دابا اللي كيجي لاوروبا بلا قرايه بحالي انايا مسخوط الوالدين، تجيو بعزكم وتجيو اختي تبارك الله. كنشوف ما شاء الله الناس اللي كيجيو بعزهم وبقرايتهم ما كيجيوش مدلولين بحالنا حنايا. حنا اختي اللي ما كنكونوش قاريين عدل الدل وتبقاي تقلبي على خدمة، وزائد ما عندكش ال permis، زائد ما عندكش اللغة، خاصك بزاف، خاصك سنوات ضوئية. ملي كتجي تبارك الله قارية. دغيا كتقراي عندهم هنا واحد العامين ولا 3 سنين، ها انت تخرجتي، ها انت تبارك الله دغيا كتجي بعدا كاينه، حيت كتقراي غادي تعاوني راسك. بعدا كاينه في الاول، ديك العام الاول مكرفصه مكرفصه، سوا حرقتي سوا جيتي بوراقك غتكرفصي، حيت اش غتخلصي الكرا، غادي تبقاي تنوضي تمشي للمدرسة وتجي وتحفظي وتدبري. الا جيتي ما قارياش غادي تجي نيشان ما غتلقايش الكرا. جي مثلا تجي تحرقي ما تلقايش الكرا، شكون غيبغي يخدمك؟ حتى واحد ما يبغي يخدمك. غتبقاي تدردفي، غتبقاي تقلبي ال ménage، شي يبغي يخدمك، شي ما يبغيش يخدمك، شي يعايرك، شي يعطيك نص درهم، شي كله. الله يسهل عليكم، وقراو وجيو، والله العظيم الا جيو بعزكم، ما تكونوش بحالنا حنا. شحال بقينا، انا بعدا صبرت 6 سنين عاد باش اللي هبطت لدارنا، عاد باش اللي شفت، لقيت اللي مات مات واللي تدفن تدفن، ولقيت نص في عائلتي تبارك الله كاع ما عرفتهم ولدوا الولاد وداروا. هيا حنا ما كنقولوش هيا الخدمة ماشي عيب، ولكن الزين ديالي كتخدمي شوية مدلوله. حيتاش علاش؟ بحال دابا وحده غادي تشد 12 اورو للساعه، انت مثلا كيعطيوك غير واحد 7 اورو للساعة ولا كيعطيوك 8 اورو، كترضي بها. كاين اللي دفل عليك، كاين اللي عايرك، كاين اللي سبك، كاين اللي يقول لك لا، كاين مول الكرا ما كيبغيوش يكريو ليك. علاش؟ حيت ما عندكش الاوراق، خصوصا لما عندكش العائله. مازال الحمد لله انا لقيت الذهب مفرش ليا، حيت لقيت خوتي تبارك الله. نمشي عند اختي تنعيا، نمشي كيضاربوا عليا، يجي خويا يهزني يديني يقول لي مرحبا بك. نمشي عنده، تجي سنة تقول ليه لا راها ليا، تجي وفا تقول ليه لا راه ليا انا، راه جيبها ليا تبرك معايا. ايوا بعدا عندي خوتي يهزوني، ماشي بحال الواحد مسكين اللي ما عنده حتى حد وكيجي وما عندوش. اللي كاين العائله ديالو كتحقد عليه، ماشي كتحقد، ما غنقولوش كتحقد، ولكن الله يكون في العوان. بحال دابا واحد كيقول غادي نمشي عند اختي، واختك عندها راجلها مثلا، ياك؟ عندها راجلها، وراجلها مثلا يكون قاوري ما يبغيش الناس، ولا راجلها يكون شي واحد اخر ما يبغيكش انت، يقول لك نهز خوها ولا نهز اختها، واش انايا كذا، ويبدا يتنفخ عليها ويتضارب معاها، ولا مشات تطلقها تسبيها بزاف. لا ما جيب عز، قرا قرا ماني. الله يسهل على الجميع. العائلة من غير الخوت والله لا هزوك. ولا لا ما تحلفيش بالله، كاينه اللي هزاتها بنت خالتها. انا كنعرف واحد السيدة جابت بنت خالتها، جابت بنت عمها، جابت تبارك الله. شوفي عمر كيما تقولي، العائلات فيهم وفيهم. الله يسهل على الجميع، فهمتي الزين ديالي؟ وكل واحد ورزقو. ميليسا thank you الزين ديالي. وانا راه منين جيت اول مرة مشيت نقلب على خدمه، واحد القاوريه انا مازال ما سولتها، هي قالت لي ما كانش الخدمه. شوفي والله العظيم انا الصراحة اللهم لك الحمد، انا اختي كانت دبرات لي على خدمه، ما نكذب، دبرات لي على خدامي كنت كندير الصراحه. واش مازال ما بعتها، مازال ما بعت الطوموبيل محسن، مازال الطوموبيل نبيعوها في فرنسا. الطوموبيل في فرنسا في ايفري 91. شوفوا انا الصراحة منين جيت، علاش كنقول لك لا يخطي الخوت ولا لا يخطينا احباب ولا لا يخطينا عائله. انا منين جيت اختي دبرت لي على خدمة كانت عند واحد الناس، كانت كدير عندهم ال ménage، ولكن السنة ملي خدمات في المدرسة وترسمات خلاتني انا هضرات مع دوك الناس حيت عارفين confiance، خدماتني عندهم. الحمد لله هما قور عمرهم ما كلاوني في درهم قدوك. تخيلوا وحق الله ما كانوش عندي الورق وكانوا كيعطيوني 11 اورو الساعه، 11 اورو الساعة كنت كناخذ، وسبحان الله العظيم وما كانوش عندي الوراق ديك الساعه، وكانوا مساكن كيخلصوني، كيعطيوني شيك، والشيك كيعطيوني فيه غير النص ديال الخلصة ولا النص، والنص كيعطيوه ليا espèces. وحق لا اله الا الله. وعرفتي الخلصة ديالي كنلقاها ملي كنجي، هما كيكونوا خدامين كيحطوا ليا mot، كيكتبوا ليا mot. بحال دابا كتقول لي فدوى عافاك خرجي الحوايج من الماكينة وديري الماكينة تاع المواعن، ها انتيا كنلقاو مدورين الماكينة تاع المواعن ومدورين الماكينة تاع الحوايج، كيقولوا لي ها انت غير نشري وخرجي المواعن من الماكينة وديري ال ménage. ال ménage هي كنمسح الغبرة، كنقي الدار، كنجففها، كنخليها كتشعل، نحك الطواليطات، نبدل لهم les draps. بعض المرات كنلقاهم محيدين les draps غير كنبدلهم. شحال من حاجه، كنطوي الحوايج، كندوز aspirateur، كندوز التجفيفه، كنخلي الدار بحال ما كتشعل. تخيلوا وحق الله. وبعض المرات كتكون مولات الدار كانت كتكون كتدخل البيت ديالها، البيرو ديالها، كتجر عليها البيت وكتسدو، سبحان الله العظيم. وكتقول لي كتقول لي فدوى، كنقول لها oui، كتقول لي ديري راسك بحال انا ما كايناش كاع في الدار. قالت لي شقي على راحتك باش ما تبرزطيش. سبحان الله العظيم. وكنشقى على راحتي، وكنت حامله كاع، تزوجت وكنت حامله وكل شيء، وخدامه عندها عمرها ما باش تعرفي ما فيهاش تبرقيق، ما عرفاتني كاع واش حامله ولا ما حاملاش. واش حتى نهار قالت لي وسط، قالت لهم راه فدوى غتمشي تولد. ها قال لي راجلها داك النهار بقى كيتسناني، راجلها pilote تبارك الله، وهي كانت مديره تاع ديزني لاند. وهي تقول لي، قالت لهم سنة راه سنة فدوى غتمشي تولد. هي تقول لي، قال لهم، قال لها علاه فدوى حامله؟ قالت لي اه. وانا معاك كل كريديسه كل كريديسه وما كنبغيش نبين كرشي. كان واخا خويا محسن مرحبا. ايوا نعم سيدي، ونجي ديك الساعة كرشي كتبان، اش كندير ليها؟ بحال هكا الكريشه عندي معاك كنبان بحال مخبيه شي كره، كرشي بحال هكا. ملي كنتم غادا عندهم وقليوله وصغيوره، كنلبس واحد الجاكيطه كتكون شوية عريضة حيت كان البرد، وانا ولدت في الصيف مع شهر 6، يلاه غادي يدخل مع انا ولدت، عرفتوا؟ وكنلبس وكندير الجاكيطه، ملي كنكون كنهضر معاهم كندير كنوقف بحال هكا، كندخل كرشي، كنبقى نهضر معاهم بحال هكا باش ما نبانش الوقفه، ما كنوقفش مقاده صافي، ولا كنعطيهم شوية كنبقى ندير لهم بحال هكا، ما كنبركش. كتبقى تهضر معايا وكندير راسي كنبقى. نهار اللي قالت لهم سنة غادا تولد، عرفتو تصدموا. وراجلها بقى كيتسناني، قال لي فدوى، قلت ليه oui. ديك الساعة يلاه بديت كنتعلم الفرنسيه، كنلقط شي كلمات بزز بزز. ايوا قال لي فدوى، قلت ليه oui. بشحال الطوموبيل؟ 7 المليون. بشحال الطوموبيل؟ ب7 المليون. Thank you اختي فاتحه، thank you. طوموبيل BMW 7 المليون او سميتها موديل 2012، 31 وقيله في شهر 5 الا ما خفت نكذب. المهم هادشي اللي عقل عليه، انا راه ماشي محترفه في الطوموبيلات. قالت لي عندك الجهد وانت كتخدمي؟ هو عندي الجهد الزين ديالي، على مالي ما عندي الجهد؟ هنا راه اللي حامله راه ماشي عندها الجهد، هنا راه كتولدي من فراسك، من السبيطار كتمشي تقضي وكتجي تجفي في دارك. 7 المليون اورو، 7 المليون يعني 700 أو 7000 اورو. الطوموبيل غتباع في فرنسا، ما غاشي في المغرب، ما مدوناش، غتباع في فرنسا، ما مدوناش، طوموبيل غتباع في فرنسا. مرحبا. هيا اختي حنايا نزهه، هيا رجعت اختي، انا بغيتها واخا. مرحبا الزين ديالي ماريا، صيفطي ليا في الانستغرام ولا في الخاص ديال التيك توك نجاوبك. مطبخ مريم، تحية ليك. النهار الاول كينوضون، اويلي انا راه نهار اللي مشيت فاش مشيت ولدت، هو كنقسم لك بالله خرجت من السبيطار نيشان الزين ديالي، خرجت نيشان ماشي الكارفور، كان حدايا Intermarché كنتقضى فيه، ولا باقا عندي واحد التصويره الا غادا. ومشيت تقضيت على خاطر خاطري نهار 5 ايام باش والده، خرجت من السبيطار. خديجة thank you الزين ديالي. نيشان قالت لي ça va pas؟ Ça va pas ma chérie، pourquoi؟ Pourquoi Mariam؟ Ça va pas. Ça va pas. Ma chérie, c'est la voiture de mon frère. J'ai vendu même 10 millions de dollars euros. Est-ce que toi, ça rentrait dans ta tête؟ C'est ma voiture, je vendais même 0 euro. C'est quoi le problème؟ C'est la voiture de mon frère comme la voiture de moi. C'est quoi le problème؟ J'ai vendu moi 10 500 000, 10 000 euros. C'est moi ma voiture. J'ai donné gratuit. قال لك ça va pas، ça va pas، ça va pas، ça va oui. قال لك ça va pas، نبيعها حتى ب2 ريال. Ça va pas؟ 2012، 2012 ما 2012 مالها؟ فدوى ما درتيش dédicace لبابات فدوى؟ هيا thank you فدوى، ويلي تحية ليكم. ناري تلاقيت مع واحد الراجل هو ومراته في درب السلطان، بابات فدوى، والعظامه والضحك والنشاط، قسما بالله الى واحد السيد الحلاوات هو ومراته. وتحية ليهم بابات فدوى، تحية ليهم من هذا المنبر. عرفت واحد العائله، عرفتي، وبقينا كنضحكوا نضحكوا نضحكوا، وكنقدم لهم التحية من هذا المنبر، وتحية الناس بني ملال، وتحية الناس كازا، وتحية للمغرب من طنجه للقويره، ما نخسر الخاطر حتى شي واحد تلاقيت معاه. المغرب كان الراجل قريب يفيق. كملي. قال لي فدوى، قلت ليه oui. قال لي t'es enceinte؟ قلت ليه oui. قال لي c'est vrai؟ قلت ليه oui. ويقول لي montre-moi le ventre. قلت ليه comment؟ قال لي montre-moi le ventre. قال لي le bébé il est où؟ قلت ليه il est là. عرفت الدريات وحق سيدي ربي وزيدي وحط ليا كيمس ليا ايدي وكيصحابني كنكذب. وحق سيدي ربي السيد لابس الكرافاطه. ولابس ال costume وغادي، كان غادي ولابس هذاك الشيء تاع الطيارة حيت هو pilote. قال لي والو، قال لي كتكذبي عليا، قال لي انت قدوك كنتي كطلعي، قال لي كنتي باغا تصيفطينا للحبس. قلت لي علاش؟ قال لي كطلعي فوق الكرسي وكتبقاي تمسحي الغبره، قال لي وانت حامله. قال لي ما نتيقكش، هو يمس ليا كرشي بحال هكا ولقاها كبيرة، معاك كندرقها داك النهار وانا ندير ليه بحال هكا وهي تبان لي، عرفتي كدير بحال هكا، كتقول لي oh là là oh là là oh là là. قال لي oh t'es montée de la chaise، قال لي tu retires la poussière، tu retires la poussière، t'es montée de، قال لي toi، قال لي toi ça va pas، قال لي comme ça، قال لي il est grand، il est grand ton ventre. قلت لي صافي، قلت لي راه غنمشي نولد. عرفتو اش قال لي الدري؟ خويا عزيز، thank you. هاد الدري عزيز تلاقيت معاه فيما سبحان الله العظيم، كان كنمشي السفر كنتلاقى مع الناس. عزيز تلاقيت معاه ملي كنت راجعه في ال car. هاد العام عزيز ما تلاقيتش معاك، عرفتي علاش؟ حيت قهرني ال car داك العام وتسبب لي في تسمم وداك الشيء. هاد العام خديت الطيارة خويا، قطعت l'aller وقطعت ال retour، الحمد لله. فوقاش عديت 3 شهور عرفت بنت. ديري abonner واخا الزين ديالي. ماريا مرحبا، عافاك ديري لي dédicace لبنتي فدوى الله يخليها البنيته. تحية الفدوه، تحية الفدوه، فدوه ايوا هذه تحية لك من البروطان حتى لتماك. شكرا اخويا عزيز. صافي الدريات ديك الساعة، ايوا ديك الساعة صافي، وكنت باغا نمشي، كنت باغا نمشي ديك الساعة فاش قربت نمشي نولد وهي تجي المراة. جات المراة قالت لي ميرسي فدوى، thank you pour tout ça، pour le ménage، pour tout ça. قالت لي غادي نتوحشو، قالت لي واش غادي ترجعي عندي من بعد الولادة؟ قلت لها ما كنظنش، قلت لها الله اعلم. بارك عليك عاسي، ناري سكتها فمي، سكتها فمي، راه كيضربني تيك توك هادشي باش كيضربني بال signal، حيت ملي كيبداو يصيفطوا ليا الهدايا كنقول لهم صيفطوا ليا بزاف oh thank you اختي، thank you فاتحه، شكرا. الدريات راه ما بغيتش نقول لكم سميتو بالمقلوب، زيدوني الكادويات راه غادي يخوى لكم الجيب، راه غادي يضربني ال signal، راه ما كان thank you نقول لكم thank you ونسكت. وتباعت وباقي ما تباعت الطوموبيل اخويا عبدو، غنبيعوها في فرنسا. اللي كاين في فرنسا وخصوصا الناس ديال باري و Île-de-France مرحبا بكم، الناس اللي في Île-de-France مرحبا بكم. شوفوا اللي بغى غنصيفط ليه ال carte grise، وغنصيفط ليه ال carte grise هو غيقرا فيها كلشي، ال carte grise فيها المعلومات كاملين غنصيفطها لكم. الله يسهل عليك اختي نبض قلبي ويعطيك، شوفي صوره كاملة والله يعطيك بنيه. بغوطان عافاك، واش الطوموبيل مازال ما تباعت؟ لا مازال الزين ديالي مازال. صافي دوري لينا اش قالت ليا، اش قالت لي؟ قداش عمرك؟ 36 الزين ديالي. تحية لانيس، تا صاحبتي عندها انيس، صاحبتي غزلان والده ولد سميتو انيس.